اليوم راح نطبخ لكم طبخة مقلوبة باذنجان على الطريقة الحمصية الأصلية. اليوم راح نطبخ لكم أكلة مقلوبة باذنجان، مقلوبة بالفروج بالدجاج والباذنجان على أصولها الطريقة الحمصية. هاي بعد ما فرمنا الباذنجان بشكل طولي، طبعا رشينا رشة ملح. اخواتي ليش بنرش له ملح؟ بتعرفوا ليش؟ مشان ما يغب زيت لما بنقليه، بيسحب مية الباذنجان. شايفين؟ هلا هيك جاهز للقلي. وهلا راح نقلي لكم باذنجان خطوه خطوه ان شاء الله. راح نقلي لكم الباذنجان، وهلا هيك عم نقلي الباذنجان. عم نقلي لكم الباذنجان مرحلة القلي. قلي الباذنجان. هلا هيك عم نقلي الباذنجان ان شاء الله. هلا هيك الباذنجانات عم ينقلوا. هلا ان شاء الله انا معكم، انا خطوه بخطوه فرجيكم شلون تنعمل المقلوبه على اصولها. وهي هيك بعد ما ضربوا لون ذهبي، ما بنخليهم يستووا كتير اخواتي، ينقلوا كتير يعني ينعطوا لون، لان لسه بدهم يحطوا، بينطبقوا مع الرز كمان وبينطبخوا كمان. شايفين اللون؟ لسه يعني شغله دقيقتين وبنشيلهم، ما بنطول عليهم، لون ذهبي. وهاي بعد ما شلنا الباذنجانات، بعد ما قليناهم حطينا وجبه ثانيه. هاي بعد ما قلينا الباذنجان اخواني، بدنا 2 كيلو باذنجان. تمام. هاي بعد ما طلعناهم من القلي. وهلا اخواتي بنجيب جاط بنفضي فيه 5 كاسات رز. قديش؟ 5 كاسات. نضيف 5 كاسات رز. طبعا هذا الرز كتير منيح. هذا هو الرز، رز هندي حبة طويلة، هندي كتير. هذا الرز بيشهي بالطبخ. طبعا بعد ما عبينا 5 كاسات اخواتي، شو بنضيف لهم معلقة ملح. تمام، معلقة ملح تبع الطبخ. بعد ما ضفنا الملح بنضيف لهم مي فاترة اخواتي، مي تكون فاترة، وبنخليهم ينتقعوا نص ساعة. تمام، بنخليهم لمدة نص ساعة بالمي الفاترة، خليه ينتقعوا نص ساعة. نرجع لكم بالخطوة اللي بعدها. وهلا مرحلة سلق الفروج، ونحطهم بالطنجرة. تمام، مشان نحطهم نغليهم نسلقهم. نحط الفروجات مثل ما انكم شايفين مشان نسلقهم. هلا مرحلة السلق بنضيف لهم مي. بنضيف لهم اخواتي ليمون، ورق غار، وحب هيل، حب هيل. تمام. وبعد ما ضفنا له ورق الغار والليمون اليابس والهيل، بنحطهم على النار لمدة ساعة ينسلقوا. نحطه على النار لمدة ساعة حتى ينسلقوا. طبعا لما بصير عليه رغوي لازم نقش الرغوي. اول ما بيغلوا بصير عليه وجه على الوجه ورغوي، بنشيل الرغوي كلها اخواتي. تمام. هلا بنحطهم ينسلقوا على الليزرية. ولا حطيناهم على الليزرية على النار لحتى يغلوا، نستناهم لمرحلة الغلي. تمام، بس صار يغلوا بيطلع ليهم وجه رغوي لازم نشيله. وانا معكم خطوة بخطوة ان شاء الله. هاي الباذنجانات بعد ما قليناهم، يا سلام، عم ننتظر تستوي الفروج ينسلق. بعد عن ان شاء الله بنطبق معكم
المقلوبة، نحط الرز، نضيف الرز والباذنجان واللحمة ونرجيكم الطريقة شلون. مقلوبة باذنجان بأسهل طريقة وبأطيب طعمة على الطريقة الحمصية يا أخي. وهلا جيناكم بعد ما سلقنا اللحمة طبعا وشفيناها من العظم، بنحطها بأرض الطنجرة مثل ما انكم شايفين، بنحطها بأرض الطنجرة. تمام، بنحطها بأرض الطنجرة مثل ما انكم شايفين هيك. شفيناها طبعا من العظم كلها، ما خلينا فيها عظم، خلها بأرض الطنجرة هيك. تمام، وبنجي على وين هلا؟ على الرز اخواتي. وهلا على الرز اخواتي بنضيف لهم معلقة ملح، تمام، ومعلقة فلفل اسود. تمام اخواتي، بس هيك، معلقة ملح ومعلقة فلفل اسود. هلا بنحرك الرز مزبوط، وبنضيف له معلقة سمنة كمان. بنضيف معلقة سمنة. بعد ما ضفنا الملح والفلفل الاسود ونضيف السمنة، وهلا بنحركهم كلهم مع بعضهم. طبعا الرز ناعين وصار له نص ساعة اخواتي. تمام، هاي بعد ما نقعنا الرز بمي فاترة. تمام، هلا بنخلط الرز هيك مع التبلة ومع السمنة. وهاي بعد ما خلطنا الرز مع السمنة مع الفلفل الاسود مع الملح كتير منيح، جهزناه. هلا مرحلة تانية هنحط الباذنجان اخواتي. هلا هون عندنا الباذنجانات، شلون بدنا نصفهم؟ نجي هلا على الطريقة اللي بدنا اياها. نصف الباذنجانات بهالطريقة هاي مثل ما انكم شايفين اخواتي. بنصف الباذنجانات فوق اللحمة بهالطريقة. طبعا نحن قالين باذنجان مجهزينه. نصف هالباذنجانات بهالطريقة اللي قلت لكم عنها. بشكل دائري. تمام، ونصف الباذنجانات بهالشكل هاد بشكل دائري. نرجع لكم بعد ما نصف الباذنجانات. وهاي بعد ما صفينا الباذنجانات هلا شو بنسوي؟ بننزل الرز فوق الفروج بهالطريقة هاي. بننزل الرز، وهاي بعد ما نزلنا الرزات بنفردهم هيك. تمام اخواتي، بنفردهم مثل ما انكم شايفين بهالطريقة. نخلي الباذنجانات حواليهم. هلا بنضيف لهم مرقة الفروج. تمام، شو بنضيف لهم؟ مرقة الفروج نحن جاهزة معنا. بنضيف فوقهم مرقة الفروج اللي سلقنا فيها الفروجات بهالطريقة هاي. وهاي ليمون يابس معهم مع المرقة بيطلع مع الرز بيطلع طيب كمان. بنضيف ليغرقن الرز الكمية اللي احنا بدنا اياها. مثل ما انتم شايفين الكمية لازم تكون مناسبة. مثل ما انتم شايفين، بحيث مثل ما بيقولوا المعلقة توقف. بس شفتوا المعلقة وقفت هيك، كمية المي بتكون ممتازة جدا جدا جدا. ها، خالصين. هلا هيك خلصنا إضافة المرقة. وهلا بنحطهم على الغاز لمدة على نار بين ما يغلوا، نار متوسطة. وبس اللي غليت المرقة لازم ننوس الغاز على أقصى درجة، ونخليهم ليستووا مدة 30 ل 40 دقيقة. هاي منظرها قبل ما تنحط على الغاز. وهلا هيك حطيناها على ذريع النار بانتظار تغلي وتستوي وتنضج معنا، ونفرجيكم المنظر النهائي ان شاء الله.
وهي جبنا لها كاجو كمان مشان نحطه نقليه ونحطه على وجه المقلوبة ان شاء الله. وهاي عم نقلي هلا الكاجو مشان نحطه على الوجه المقلوبة. هلا مقلوبة رح نسكبها ونفرجيكم المنظر النهائي. ان شاء الله رح يعجبكم المنظر النهائي. هلا فرجيكم اياها بعد ما تتأمر شوي، يصير لونها ذهبي ومنطفي عليها.